بس كأني لا مش هون. اوه شيت، هذا القرش لازم نبعد عنه، خطير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو الأخبار يا شباب؟ كلكم نحو. اليوم جايب لكم محاكي أو مش محاكي، النجاة في البحر أو هيك إشي. خلينا نبلش يا جماعة ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. زمان عنها عن اللعبة وزمان إني ما صورت عنها وهيك كذا. فاليوم بدنا نتطور في موضوع القارب وفي موضوع الأشياء. خلينا قبل كل شي نشوف شو في عنا أشياء أنا حابب أصنعهم. لا يا الغالي، نوع على هوني. طيب هذا إيش وهذا ايش وهذا ايش. اول اشي هذا حابب اصنعه لانه مش عارف ايش هذا بصراحة. بنك. اوه ايون، هذا ايون. ايون الحديد، بده حديد. الحديد ايزي، والله ايزي كتير. في فرن. اوكي خلينا نجمع لوت احنا حاليا، والدنيا مش عارف ليش ليل وانا بحبش انزل في الليل، فخليني انام. نام يا اخوي، يعني انا ما الليل ما بحبوش بالمرة. اوه الدنيا صبح مش ليل. لا الدنيا قاعدة بتطلع الشمس. Really, nigga? فكرتها ليل. تطلع الشمس ولا بتغيب الشمس ولا؟ مرحبا، هلا والله، صباح الخير يا جماعة. طبعا خلينا أول شي معانا كل شي معي. الشنطة معي أخوي، الشنطة. في معي أشياء، خلينا أنزلهم لأني بصراحة مش راح أعتازهم. هذا هوني. أوه المي. أوه حلو المي شغالة فل يعني. أهم شي حلو فل. والأكل فيش فيه أكيد، يعني بدوش يكون فيه. طيب خلينا نعطيها نطة الخنفشرية. واحد اثنين ثلاثة وهم. ها. مرحبا على هاليوم الحلو. ايش هذا انا ناسي اللعبة، بضلني اكبس اي عن جد. ليش ما احط الاف هو اي والاي هو اف؟ بعرف انكم ما فهمتوش ولا انا، بس يلا. هلا والله. ليش هي؟ اوه عطشان. اطلع. بقول ليش دقات قلبي هيك سريعة؟ اطلع يا اخوي بسرعة اطلع. اجانا الموت، اطلع يا كافر. المي. اوه خود كلك تنتين. لا اكلت بالمي. شيت، تسممت. اوه شيت تسممت. طبعا يا جماعة هي اللي هلا راح يضل ينقص الدم تاعي، راح يضل ينقص كتير يروح يعني لحاله السم اللي فيه. اجاني سم. ليش اجاني سم مش عارف، عشان اكل جوا المي. لانه فعلا اشي قاف انك تاكل جوا مي. يلا لوت شوي. اوه والله قريب على القرب انا. حلو نايس. لوت لوت شوي. هلا والله في سكراب. وفي هذا طبعا ماخد زيه كتير ومهم هذا بالنسبة لي هلا. خلينا اكسر هذا واخد اجمع الخشب. هذا طبعا مهم بزيادة. جمعني ستيكس. اخوي اطب. اوكي كم واحدة كويس يعني. ليش لا. اوه هلا والله. ثواني بس، خليني اكسر هذا واطلع. حلو وخلاص اطلع. اوه شيت القرش قريب. طبعا هيلت، كان عندي بنتج هيلت لان القرش عضني. طبعا السمك نسيت اقول لكم، السمك صار عندي قريب. انتقل عندي قريب كتير والله. ضيعته بس كاني. لا مش هون. اوه شيت، هذا القرش لازم نبعد عنه، خطير. وين السمك؟ يمديك ايوه. حلو. طبعا معي لوت. شوف اكلي كويس. الحبال هون لازم اجيب حبال ضوئي. انا لقيتني عملت جبت. نسيت اقولكم. خليني بس اعمل شغله. هوني اشوف هدولي، هذا تطوير وهذا فل خلص. فلال الرمح السبير عشان ادمج القش وهدول الاشياء والمي اقطع. طيب ايش ده؟ بدها حبال. بدها بس في هاي بدها حبال. والله الحبال نزمتني كتير، لازم ارجع اجيب حبال. ثواني اسيف واجيب حبال احسن اشي. يا جماعة جمعت، طلعوا كمية الحبال قول. والله يا كمية حبال كتير. بس على شو هدول 900؟ والله لو انهم ايش كيف 900؟ تبل علي قاعد. اوه السمك جاهز صح؟ هلا والله 8 سمك ب10 ستيكس حلوين. ليش ما اعمل هيك ادمجهم؟ حلو.
طيب الملح انا مش عارف ليش مش راضي ينقص. مش عارف غلط يعني بعمله مش غلط والله، ما انا عارف كيف هذا. ايش كنت ضحط هذا ايش. خليني اخذ كل العدة هون انا مع تنتين اهي وحبال اكس وهذا. طيب اخذت انا كل اطلع. اوه ابديت. بدي 5 ايون حديد هاي ايش بدها هاي شو يعني هاي الكلمة تو تو- والله ما نعرف شو يعني هاي. اوه استنوا شوي كأني ولا ما فهمتش ولا. بقدر اصنع 4 مثل هاي. استنوا شوي يا جماعة. لا مش هي. بس بدي اصنع واحد مثل هذا. كرافت واحد. نعم هوني. طيب اعمل لي هذا. هلا هي لا مش نفسها. ايش شو هذا الاشي اللي بده اياه. اللي انا مش عارف شو ديخل المي اللي بدها ليش اللي بدها اياه معقد. خليش اترجم بس خلص للحلقة تانية بخليه. طيب بدي اجيب خشب. اكبر المنطقة لازم انزل اجيب خشب هلا. ضروري. طيب المهم اني انزل اجيب خشب. فخلينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. وقعت وقع معاق. فيش بقدر اصنع هذا الاشي بس مش عارف ايش هذا. خلينا اصنع ايش هيك اللي بعرفوش. اشوف اصلا ليش لا. هذا ايش. اوكي في هون اشياء غريبة. بن اصنع. في هذا كمان هواية. هواية للشوي. ايش هذا اوكي مش عارف ايش في اشياء كتير غريبة. هون الخشب او حديقة حجار اصنع بحجار. سكراب بقدر اعمل سكراب. سك... ستيك والله ما بعرف. اعمل ستيك. من هذا من الخشب. اوكي حلو هاي طريقة انه الستيك عندي ما يروحش. بيعطي اكتر كمان. اوكي هاي طريقة حلوة بتعرفوا والله حلوة كتير كمان. هاي طلعت للاكل. للموضوع وهاي ما عرفتش لشو. مش عارف هاي بحط على اشي نفس هاد زي كأنه بعمل ابديت لاشي بس. مش فاهم هي اصلها شي. خليني اجيب الحبال حلو. بتوقع بحطهم بكفوا كلهم. هذا جيبه هون. وهذا هون و13 حطهم فوق هذا حلو. حلو كتير. خففنا وزن. اوكي يا جماعة بس لهون راح انهي. عملنا تقدم شوي كنت حابب اني اعمل مثل هذا بس بالحلقة الجاي او انا خلف الكواليس بعملهم. مع انه بامكاني اني اعملهم هلا بس. لا خلص بالحلقة الجاية لانه يمكن احتاج الخشب وكل شيء يعني. فبس ان شاء الله عجبتكم الحلقة. اذا عجبتكم متنسوش اللايك اشتراك. يعطيكم العافية على المشاهدة. بيس اوت. So we out living life in the night.